لا لا، جوهرنا هنا في القلب تلا لا لا لا، نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم مرحبا بكم في قناتنا مدرسة ديزاد. اليوم حبيت نشارككم واحد الموقع أنا شفته، حاجة جديدة وفيه فايدة لكم. هو موقع مازال ما مفتحش، مازال جديد، ان شاء الله يفتح le 4 سبتمبر هذا اللي جاي. احنا دركا رانا في 28/8/2016، مازالت له واحد 7 ولا 6 ايام حساب الشركة واش قالت تاع الموقع. الموقع هذا موقع جديد، تربح 25 دولار على كل ساعة تفرجتها من الفيديوهات. يعني تتفرج ساعة فيديو تربح 25 دولار. هي صح تقولها الواحد زعما ما على بالوش بالربح على الانترنت ولا jamais دخل ال domaine هذا، يقول لك وش بيك انت راك مهبول تقول لي تربح 25، زعما تفرج ساعة من الانترنت تربح 25 دولار. اخويا اني قلت لك تربح 25 دولار على كل ساعة تفرجتها في هذا الموقع اللي قدامنا THWV Global. هذه شركة دارت جديدة تاع اعلانات، تعطيك في السمانة 10 سوايع le maximum. في السمانة تعطيك 10 سوايع، يعني كل يوم عندك ساعة تتفرجها ولا ساعة و10 دقايق هكاك تربح فيها 25 دولار. يعني في السمانة عندك 10 سوايع، 10 سوايع تخرج لك بواحد 250 دولار هكاك. مبلغ لاباس بيه، قادر تما انت قاعد في الدار وتربح الدراهم. نشوفوا خاوتي هذا الموقع جديد. اولا قبل ما نشوفوا ندعوكم لزيارة صفحتنا على فيسبوك مدرسة ديزاد، ديروا لنا j'aime هنا، وفي القناة تاعنا subscribe اشتراك ليصل كل جديد ان شاء الله. نقفل هنا هذه، ندخلوا للموقع. الموقع اولا mais كي تدخل ليه thwvglobal.com، كي تدخل ليه ما تقدرش تسجل. باه تسجل في الموقع لازم لك يعطيهولك واحد، لازم يكون واحد مسجل من قبل، يعني عن طريق رابط إحالة. كيما أنا لازم نعطيك الرابط تاعي كيما هذا kikatokero.thwvglobal.com. كي نعطيك أنا الرابط هذا تدخل له، ترس على register new هنا ولا هنا، ترس هنا باه تقدر تسجل. كي ندخلوا ل thrwvglobal.com ما نقدروش، لازم تسجل عن طريق واحد، وكيما انا سجلت عن طريق واحد وهكذا. فاهمني؟ مش محتم انا نعطيك الرابط تاعي اذا حبيت تسجل اللهم بارك، اذا ما حبيتيش حبيت تسجل على صحيبك ولا على زميلك واحد اخر ولا تفرجتي des tutoriels اخرين مرحبا. المهم ماذا بينا تعم الفايدة على الجميع. وانا راني قاعد نوصل لكم في الفكره. الموقع هذا او مازال ما فتحش خاوتي، ما على باليش به est-ce que يكذب ما يكذبش. انا راني annoncé سجلت كيما اللي كيما راح تسجلوا نتوما، ودرت عليه بحوث وتفرجت des vidéos تاع ناس européens وقالوا نفس واش هدرت انا. انا قاعد نوصل لكم في الفكره. ندخلوا كيف ما نسجلوا في الموقع. نعطيكم هذا الرابط نخليه لكم اسفل الفيديو، تدخلوا له، ترص هنا على register new هكا، تسجيل بسيط وبسيط جدا. تكتب هنا الاسم وهنا الثنائي، مثلا نكتبوا مدرسة هكا، وهنا نديرو مثلا ديزاد هكا، نديرو ايميل، دير ايميل صحيح puisque علاه affaire تاع دراهم ومنا لازم يكون ايميل صحيح. هنا الاسم اللي راح تبان به في الموقع اللي راح يجيك هنا، كيما انا سجلت بكيكا توكيرو هكا، انا كتبت هنا كيكا توكيرو هذاك جاني هنا. انت سجل دير اي اسم اللي راح يظهر به الموقع تاعك واللي راح تمدو لشخص اخر باه يسجل عن طريقك، فاهمني؟ هنا الرقم السري، كيف كيف هنا اللي راح يتكتب هنا درك يتعاود هنا واحد automatiquement. واش تكتب هنا تكتب هنا، انت ما تعمرهاش الخانه دي، وكي تكتب هنا يتكتب لك هنا. كيما par exemple نحطو مثلا هكا. نحطو مدرسة ديريكت. شوف هنا كيف ما جا، واش جا هنا؟ جا هنا automatique. OK، انا مانيش راح نسجل، راح نعطيكم برك. المهم هنا تكتب الرقم السري تاعك، وهنا تختار البلد، امريكا، البلدان كامل، مثلا الجزائر او الارجنتين، المهم كما تحب، وتضغط على register. تضغط على register ويقبل لك التسجيل تاعك. هنا الموقع حاب يوصل النتائج تاع 5 ملايين مشترك في 2016 و25 مليون مشترك في 2017. هذه شغل التطلعات تاع هذا الموقع. الموقع مازالت له 294 ساعة باه يتفتح، 294 ساعة. هاي ليك هذوما الإحصائيات تاع الموقع، قداه دخلوا له في النهار، وقداه عدد المشتركين، وقداه داروا تاع الاستطلاعات. دوك نفهمكم بعد لا نديرو register. من هنا ندخل لل compte تاعي ونوليكم. بعد ما نسجلو كما قلنا، بعد ما نسجلو التسجيل تاعنا في الموقع، هنا نحطو الاسم اللي سجلنا به ولا الايميل، وهنا ال password، ومن بعد نضغطو على connexion او الدخول. بعد التسجيل تظهر لنا page كيما هذه. هذه نحوها منه. تظهر انا اللي مسجل منها والاسم تاعي، تعرف كيف روحك بلي راك مسجل، يجيك الاسم تاعك اللي سجلت به منه، وتجيك هذه sign out، ماشي sign in، sign out يعني الخروج. لو كان نضغط هنا تولي خروج. تجيك من هذه واجهة الموقع، هذه ال home، الواجهة الرئيسية. في هذه الواجهة الرئيسية يعطيك جميع المستجدات، يعطيك جميع المستجدات، وهذه الناس اللي متواجدة في هذه اللحظة على الموقع في جميع البلدان قدامكم. تقدر تبدل اللغة تاع الموقع. 25 دولار، اللي حاب يقرا ويفهم bien يفهم، ما عندي حتى مشكل. منا اول ما تسجل واول ما تدخل لازم تضغط من هنا، ماشي من هيك، تضغط منا هذه survey center ومن بعد demography center، الاستطلاع. اول حاجه ديرها باش انني درتو déjà الاستطلاع، او قال لك merci، vous avez déjà effectué cette enquête، cliquez pour indiquer maintenant. المهم تجيك واحد الامورات انا يقول لك واش اسمك والنقمه تاعك، وين تسكن، قدا عمرك، واش تخدم، الحاجة اللي تحبها. المهم واحد الأمور الأسئلة هكا تجاوب عليها، ومن بعد تضغط على OK، يعطيك يقول لك اللي راك كملتي l'enquête تاعك. هكا باش يعرفوك باللي شغل اكدتي التسجيل تاعك، باللي راك انت تسكن مثلا في دولة الجزائر وتحب الخدمة هذه. المهم لازم عليك اول خطوة ديرها قبل ما دير حتى شيء، لازم عليك تكمل هذا الاستطلاع، هذا l'enquête الاستطلاع. المهم وتحبيتي تبدل اللغة، هاني قلت لك ترسم من هنا، من هنا اللغة العربية، وعندك جميع اللغات. ها كان نضغطوا على العربية راح تتبدل بالعربية. شكرا لكم، لقد أنجزت بالفعل هذا الاستطلاع. احنا نخلوها français. من هنا survey وتضغط على enquête démographie من هنا، ومن بعد هنا تجيك les messages تاعك، جميع الرسائل، اي مستجدات، اي واحد يسجل على الرابط تاع الاحالة تاعك. المهم اي مستجدات راهي تجيك في هذه البلاصه وين message center. تقرا، ترص على read من هنا، تقرا وش ال message اللي جاك، الاداره راهي تتواصل معاك. خاوتي راني قاعد نطول في الشرح باه الناس كامل تفهم، وباه اي واحد ما يفهمش يحط لي الراي تاعو في la page ولا ال commentaire تاعو في la page ولا تحت الفيديو، وانا ان شاء الله ندير فيديو نفهمك اكثر واكثر في الشيء اللي ما انت ماكش فاهمك فيه. كيما انا جاتني ال message هذا، قال لي بلي راه واحد سجل على الرابط تاعك من هنا. Bonjour كيكا. هاو الاسم تاعو. دقيقة برك، دقيقة. هاو اسمه محمد ماتوبي، le nom باللي راهو سجل عن طريق الرابط تاعي. قالوا لي باللي راهو سجل الاسم واللقب هذاك، باللي راهو سجل على الرابط تاع الإحالة تاعي. وخاوتي نفهمكم، كل واحد يسجل على الرابط تاعك راهو كل ما يتفرجوا راهو زيد انت يعطوك قيمة $5 على كل واحد يسجل، راك فاهم. يبقى لازم تديروا شوية مجهود وتمدوا الرابط تاعكم لأي واحد باه يسجل، وتدعوا الأصدقاء والأقارب والواحد باه الناس كامل تسجل، ومن طون انتم تستفادوا وتربحوا من وراهم دراهم. شنو نفهمكم اخر هنا ال paramètres، user info، مثلا الاسم تاعك حبيتي تبدلو ال mot de passe، ال boîte email، كيما تحب. هنا فيديو، انا وشفتي تضغط هنا. جينا هكا دقيقة. كي نضغطو على ال home، كي نضغطو على view setting هذه history، جينا وشفنا الفيديوهات. هاي انا شاهدت 7.17 دقيقة. الفيديوهات درك باه تقدر تتفرجهم. لازم عليك دير واحد الإضافة على متصفح Mozilla Firefox، وهي تغير ال VPN، تغير ال IP تاعك مثلا من دولة الجزائر الى دولة امريكا او اسبانيا، لانه الموقع لحد الان مازال ما يدعمش البلدان العربية في مشاهدة الفيديوهات. حتى يبدا ان شاء الله من بعد يبدا يدعم البلدان العربية. انا قلت كيما قلت لكم يبدا في 4 سبتمبر ان شاء الله. الادارة هي اللي قالت، مانيش انا. دركا نقفلوا علينا la page هذه ونروحوا ل Mozilla Firefox ونحلو الموقع تاعنا، نحلو ال compte تاعنا في باه نشاهدو الفيديوهات. خلي la page تتحل نديروها. باه نشاهدو الفيديوهات لازم نحو علينا هكا، نمسحو ونخلو غير THW Global هذه .com هكا، ونضغطو على entrée. نقول لك welcome to اش. هنا نقدروا نشوفوا الفيديوهات، نحو الاسم تاعنا كامل ونضغطوا على entrée، يخرجوا لنا الفيديوهات. سمحوا لي برك اني طولت في الفيديو والانترنت ثقيلة شوية، وعبالي كاين ناس تتخربط لها شوي ما تفهمنيش، وهي باه توصل الفكرة لازم يبطل الفيديو. بعد ما نحينا الاسم تاع الرابط تاع الإحالة تاعنا وضغطنا entrée، نضغط على se connecter، يعني ندخلو هكا. هم الفيديوهات اللي معروضين علينا باه نشاهدوهم، باه من بعد نربحو عليهم. حبيت نوري لكم برك باللي الفيديوهات ما تخرجش في البلدان العربية. وكاينه واحد العفسة اخرى باه تخرج. هي تاع ال VPN، تبدل ال IP تاعك باه تقدر تشاهد الفيديوهات. وانا راح نعت لكم درك قبل ما تبدل ال VPN واش تجيك، وكي تبدل ال VPN وكيف ما تمشي في الفيديوهات. تقلقوش برك. par exemple نشاهدو الفيديو هذا مثلا، انا برك راني في المتصفح الاوبرا. مانيش مداير ال VPN، ما داخل بال IP اللي مداهولي اتصالات الجزائر. ندخلو هكا، دوك تجيك المثلث، واحد المثلث هكا باللي ما تقدرش تتفرج. يقول لك vous ne pouvez pas charger، ما تقدرش تتفرج على الفيديو هذا، راك فاهم؟ دركا نقفلو هذا كل ونروحو نشوفو كيفاه نديرو الإضافة هذيك في متصفح Mozilla Firefox اللي هو هذا، ونتفرجوا على الفيديو. انا باه تقدر، مانيش نطول في الفيديو اكثر واكثر، انا مداير فيديو في القناة تاعي، دوك نخليه لكم اسفل الفيديو، كيف ما دير تضيف الاضافة هذه المتصفح Mozilla Firefox. ها هو الفيديو، اسمه ثلاث اضافات على Mozilla Firefox لمختبري الاختراق. هذا تتفرج على الفيديو هذا، وكاينه واحد الاضافة اسمها Anonymous X. شوف كيف ما تضيفها هنا، راني مصور ونحيت لك كيف ما تضيفها على المتصفح، مانيش زيد راح نطول الفيديو. نروحو نشوفو كيف ما نشاهدو، كما قلت لك تنحي هكا ودير OK. هكا تخلينا الموقع، ومن ثم نضغطو على sign in. انا اللي ضايفها الاضافة، وهي ها هي تجيك هك Anonymous X. كنعتها لكم، ها هي Anonymous X، هذه هي. دركا باه تمشي الإضافة نرصو هنا ونديرو activer، يتبدل ال IP تاعك، هاو خير امريكا، انجلترا وهولندا على ما اظن هذا. المهم خير ال IP اللي تحبه، الدولة اللي تحبها. ومثلا نضغطو على الفيديو هذاك تاع قبيلة اللي مشى ما مشاش لينا، هنا شوف درك كيف ما يمشي عادي. نضغطو OK، هكا يمشي عادي بدون مشاكل. A group of design industry professionals told the U.S. Supreme Court on Thursday Apple Inc. deserved the hundreds of نديرو فيديو واحد اخر نشوف لكم الفيديوهات خاوتي يعطيهم لكم دقيقة دقيقتين. المهم نشاهدو فيديو واحد اخر باش نتأكدو برك هكا. وكاين اضافات اخرين على اوبيرا، على كروم. Supreme Court ruling earlier this year, the state's High Court ruled حبيتي مثلا كاين ال bouton هذا ترسي عليه منه يخرجوا لك، تجبد ال home تاعك الصفحة الرئيسية، من هنا الفيديوهات المتخصصين في ال animal، في ال beauty وال style، في ال business، في ال culture، في ال sport. المهم مجموعة من الاختصاصات في تاع الفيديوهات les domaines كما نقولوا. نروحوا لل home باه نشوفوا نسبة الفيديوهات اللي تفرجناها. بعد ما شفنا الفيديو، حبيت نعطيكم باللي اي فيديو تتشاهدوه تلقى الحساب تاعو، اي بالثواني وبالدقائق وكلش. تدخل للحساب تاعك وتضغط على video viewing stats هذه، من بعد history، من هنا هكا هذه تشوف الفيديوهات كامل والاجمالي تاع الفيديوهات. انا شاهدت اجمالي 9.1 دقيقة. الفيديو الاخر هذا اللي شفناه، هنا تلقى la date تاعو، وهنا تلقى الاسم ال ID تاع الفيديو، وهنا تلقى الاسم ولا الوصف تاع الفيديو، وهنا قداش شاهدت الفيديو، قداش المدة تاعو، وهنا قداش شاهدتي من الفيديو. هو المدة تاعو 40 ثانية، انا شاهدت منه 5 ثواني. تلقى كامل الاجمالي تاعو. كما قلت لكم خاوتي كل ساعة على $25، ورابط الإحالة كل واحد علىها $5 على ما أظن. ونخليكم الفيديو زد تكتشفوه أكثر وأكثر. إن شاء الله نكون وفيت بالقليل. إن شاء الله ندير mise à jour للفيديو للموقع هذا، وأي جديد ندير لكم فيديو عليه. ما تنسوش نتوما like و subscribe على القناة باش يوصلكم الجديد، وتعليقاتكم اسفل. اسفل الفيديو باه نشوف انا اللي تحتاجوه واللي ما فهمتوش، نعاود لكم في الحلقة الجاية ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا أعجبك الفيديو، لا تنسى الإعجاب والتعليق، ولكي يصلك كل جديد اشترك.